دكاترة تسويق الكانيونات، هذا انضرب. بتفوت مرات على كانيونات بتلاقيها فاضي، ف والاجارات يعني بالعلالي بالنسبة لهاي الشركات. فهون مشكلة. فبنشوف انه التغيير في العالم من بالفكر الاقتصادي والاستهلاكي هذا لازم.